هلا والله يا قوم، شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا يا جماعة ما حاول اصور لكم سناب، واذا ما صورت يوميا دائما بيجيكم شيء قوي. فعملت اليوم جدا حلوة ورائعة، نشيط رايحين نبارك له لانه شارك بفيلم دوبلاج، يعني طلع بفيلم كرتوني، شارك بشخصية جوا الفيلم بصوته هو. فرايحين نبارك له كلياتنا وعلى الشيء اللي عم يعمله، لانه وراي قاعدة بتاكل كوسة. ماما طبخه بشهي يا جماعة. هلا غير الطبخ وان احنا هلا يعني اكيد هناك ماما. طيب شو رايكم ب outfit انا ولانا؟ اه صح، matching. كيف ال matchy matchy؟ Damn. So قول له عن outfit ك، تفضل. Outfit ي يا جماعة كنزه بنطلون بوط وساعة. تفضلي. Outfit ي انا بلوزة تحت بلوزة مع بنطلون و shoes واكسسوارات، بنجي خاتمين مع حلق وحلق 2 3 4 5 مع المطاطة اللي براسي، وهدول الاساور حبيت اضيفهم، حسيت رح يعطوا touch. وهدول الاساور اللي بلبسهم كل يوم مع هذا ال make up كتير cute. وهي التسريحة حسيتها شوي مناسبة لأجواء، هو فيلم كرتوني تقريبا، so حسيت الأجواء كتير مناسبة. خلونا أورجيكم ال outfit كامل مع ال shoes. مضيعة شنطايتي بس لما ألاقيها بورجيكم إياها. ال shoes beige كمان مع لون البلوزة وبس، هيك outfit سريع. بس سريع. بس يعني بس هات نفسك انت. إيه. يعني بس. أنا ما هذا، أنا مو لابسة لسه فستان وما لابسة ساعة وما لابسة يعني بس. بس. بس 12 حلق وشيء اسواره بس.